Même l'équipe تاع قطر c'est pas ماشي une équipe facile. لا تحضر la Coupe d'Asie وين ils ont battu l'Équateur و la Suisse تانيك، يعني عندهم فرقه، يعني مجموعة هايله. الحمد لله ربي وفقنا، on a appliqué les consignes، on a tout donné، on a été à la hauteur الحمد لله. يعني le score هذا او le match هذا اللي درناه، يعني on a fait une belle prestation. وين ال coach جمال بالماضي عطانا ديك la confiance، وين قالنا نلعبوا لعبكم، ما تحشموش وبينوا كاع اللي عندكم. الحمد لله و les joueurs كانوا واعيين المسؤوليه، وين ربحنا هذا الماتش، و l'équipe قطر عندهم bonne équipe. ان شاء الله هنا كما عطينا له ايجابيات ايجابيه. ان شاء الله هنا نزيدوا نخدموا ونديروا الثقة تاع ال coach جمال بالماضي ان شاء الله. فوز مستحق لينا، احنا قدمنا مباراة كبيرة مع منتخب قطر اللي راح يلعب عنده déjà منافسه قارية وهي كاس اسيا. ما تنساش باللي ربح déjà قبل الماتش هذا، ربح الاردن، ربح la Suisse، ربح des clubs، des équipes ولا des équipes nationaux ماشي ساهلين، ثاني عندهم اسماواتهم. نظن باللي هذه كانت فرصة لنا احنا كلاعبين محليين ولا كلاعبين في المنتخب باش نبينوا باللي عندنا مستوى تاع منتخب وطني.